Good morning, guys. I hope all of you are doing well and good health. صباح الخير شباب، إن شاء الله الجميع بخير. Today I'm going to talk about the example to calculate the heat transfer rate from longitudinal fin. اليوم بعد ما أخذنا ال temperature distribution، أخذنا شلون نحسب ال heat transfer rate، شلون نحسب ال efficiency، ال effectiveness مال extended surface fins. هسه شلون ناخذ مثال او سؤال، شلون نقدر نحلهم mathematically، رياضيا. خلينا نشوف. Example 1, a longitudinal fin، يعني زعنفة طولية، on the outside of the wall. Okay, let's see. أول شيء longitudinal fin هاي شكلها بالصناعة، هاي very important حتى تكون أنت بالصورة. هاي شكلها بالصناعة. هذا ال wall الرئيسي، ال pipe، وهاي الفنات اللي نشوفها. Okay، فرسمتها schematically هنا، هسه نبدي نأشر عليها. فهاي وين موجوده؟ On the outside of the wall، outside of the wall. فهاي ال fins، okay، هاي ال fins وهذا هو ال wall الرئيسي، زين، مال ال pipe. زين، شنو المعطيات؟ Is of the wall is 75 height. خلي بالك، 75 height معناته هذا يعني ارتفاع الزعنفه عن السطح الحار 75 height. حلو. What else? The thickness and 3 ملم thick. Thick مالتها، السمك مالتها اللي هو ال b 3 ملم. حلو. If the wall surface is at 400 Kelvin، هذا ال wall ايش قد؟ 400 كلفن، معناته هاي ال base temperature، base temperature T naught. حلو، زين. Calculate the heat dissipated per meter length. احسب لي ال heat transfer rate Q، بس شنو؟ Per meter length from the fin، اللي قد 1 متر طول. اذا ال Z مالتها ايش قد طولها؟ 1 متر. Good. What else? خلينا نشوف ال information اللي عندنا. To the atmosphere، هذا ال atmosphere at 290 Kelvin، okay، 290 كلفن. وبعد ال heat transfer coefficient مالته ايش قد؟ 5. هذا المحيط عندك ال T infinity 290 وال h 5. حلو. The thermal conductivity for the fin material 50. ال fin ال thermal conductivity مالته 5. زين، بعد ايش مطينا معلومات؟ The heat loss، مخلي لكم اياها بال red color. The heat loss from the extreme edge، الحراره المفقوده من ال extreme edge مال ال fin، يعني النهايه السائبه مال ال fin. هاي النهايه، شوف الصغار، هاي صغيره، ايش بيها هاي؟ May be neglected. من يقول لك may be neglected معناته هاي insulated الزاويه. حلو، من نهايتها، من النهايه، هاي راح اشير لك عليها، هاي بال gray، شوف هاي very small، ال thickness مالتها b، هاي شنو؟ May be neglected. طبعا يقول لك اذا اجى سؤال امتحان derive any formula you may use. خلينا نشوف هسه في ال solution. هاي الزانفه، هاي تاشيراتنا، هاي ال information صارت عندك very clear. طبعا ال assumption steady state condition، كل ال temperature ات ثابته مع الزمن. One dimensional conduction along the fin، دائما ناخذ one dimension هنا. Constant thermal، negligible radiation exchange with the surrounding unfin side، very important. وعندنا هنا the end of the fin is insulated. ال end هاي، شوفه هاي، okay، هاي ال end، sorry، باللون الرصاصي، هاي الصغيره هاي. زين، ليش هاي هنا؟ حتى اعرف راسا اسقط على اليمن، على ال boundary condition اللي اخذناهم بالاشتقاقات. عندي اول boundary condition ال base temperature موجوده، وال boundary condition قال النهايه مالتها معزوله. فعندي اثنين boundary direct اعرف شنو ال temperature distribution. فشوف شو سوى. By starting from general solution، هذا ال general solution تذكرون مال معادله ال boundary condition at x equals 0، ال T تقرا T naught. اذا الثيتا اللي هي T minus T infinity، نعوض هنا راح تصير T naught، فنقدر نسميه ثيتا. ال boundary condition at x يساوي L، okay، بالنهايه انه التغير بدرجه الحراره بالنسبه x at x اللي هو نفسها هاي يساوي صفر، يعني النهايه معزوله. هذني ال boundary condition اثنين اذا اعوضهن هنا احصل على هاي المعادله. طبعا هاي اشتقيناها بالمحاضرات السابقه. حلو، اذا صار عندي temperature distribution بالنسبه للزعنفه. هو يريد من يم Q، نروح نكتب قانون ال Q. ال Q يقول كل الحراره اللي استلمتها الزعنفه منين؟ من ال wall at x equal 0 بالتوصيل تفقدها لنا للمحيط بال convection. حلو. However، هاي ال T ما اعرفها، اذا اشتغل على قانون فورير. قانون فورير حتى احسب لازم اعرف ال temperature distribution عندي، اشتقها واساويها بالصفر واعوض هنا، اطلع ال Q fin. فعلا فعندي ال temperature distribution معلوم، اجي هسه اريد اشتقها بالنسبة ل x. طبعا سويت هنا رتبتها عزلت المتغيرات عن الثوابت. كل المعادلة اللي تشوفها، طبعا هذا متغير ال theta، theta naught ثابت، cosh m L ثابت، بس cosh m L L minus x، ال x عندي متغير، ف be careful، ال x ضمن الزاويه، فمن اشتق دير بالك. طبعا هاي ال m مضروبة في ال m L minus m x. Okay، هسه نشتق partial theta على partial، هذا ثابت كله. ال cosh شنو المشتقه مالته؟ Sinh ونفس الزاوية في مشتقة الزاوية تبقى بس minus m. Okay، طبعا شلون سويت لك اياها؟ مشتقة الزاوية هي مو اصلها m L minus x؟ فمن تدخل، قبل ما تشتق، من تدخل ال m راح يصير m L minus m x. اشتق، هذا ثابت صفر ناقصا، بس ال x متغير يبقى ناقص m، ولذلك كتبتها هنا. حلو. Okay، رتبها، طبعا جبت ال minus m هنا في نص. هسه انا اريد قيمة ال gradient وين؟ عند ال x 0. X 0، ال x هنا صفر، شو بقى عندي فوق؟ Sinh hyperbolic، العفو، sinh ال m L. Sinh m L على cosh m L شو يساوي لنا؟ Tanh. فطلع قيمة الانحدار at x equal 0 minus m theta naught tan. نعوض وين؟ معادلة ال Q. هاي معادلة ال Q. Okay، هاي معادلة ال Q. جبت هذا ال gradient اللي حصلته هنا، فراح شو يصير عندي؟ Positive m k A theta naught tan m. هذا زين. ال m شنو؟ طبعا اخذناه، هو تحت الجذر h b over k A. نجي هسه نحسب ال theta naught. ال theta naught، T naught عندي معلومة وال T infinity عندي، T naught 400 و T infinity، فطلعت ال theta naught. هنا ندير بالك، هنا مهمه، هنا ال perimeter اللي هو المحيط. المحيط هنا اللي انا الزعنفه عندي rectangular، فهو 2 z زائد 2 b المحيط مالته. فال z ايش قد؟ واحد طبعا، وال b عندنا 3 ملم، فطلع لنا 2.16. ال A هنا، ال A cross section area مال الزعنفه، هي ال b في ال z، وطلعناها. حتى تكون الصورة واضحة جبت لك الرسم. شنو قصدي؟ ليش صارت 2 z زائد 2 b؟ لان هذا فوق z بعد ومنها z، فصار شنو؟ 2 z. جوا b، فوق b، فصار. فاذا المحيط شوف هنا b زائد z زائد b زائد z، ولذلك قال 2 z زائد 2 b. المقطعيه مستطيل b في z بس. طلعنا ال m، نعوض هنا. ال m عندي اللي هي هنا حسبناها، ورزت 8، ال thermal conductivity ما زلنا 5، ال cross section area حسبتها، theta naught عندي tan، و that's it. L عندنا ايضا، وهنا تدير بالك تطلع ناتج ال tan hyperbolic، بعدين يلا تضرب فتطلع لنا 73.8. Okay, thank you so much for your watching. Stop the.